دكتور، موضوع نزول الشارع والحراك الشبابي اللي صار، هناك من يقول أن المعارضة عجزت عن تحقيق الأغلبية في مجلس الأمة، فليش الاستعانة بالشارع؟ تشوف هذا الشيء صحيح ولا لا؟ الدوافع اللي كانت للنزول للشارع، شنو اللي جبر هذه الفئة للنزول للشارع؟ نعم. أول شيء لازم يعني نبين الحقيقة أن من أسقط مجلس القبيضة والحكومة هو الشارع. يعني الأعضاء المعارضة حاولوا جاهدين يعني أنهم يحاولون يعني يسقطون هذه الحكومة، ولكن لم يستطيعوا بسبب سيطرة الحكومة على الأغلبية النيابية داخل المجلس. قضية أن الحراك الشبابي والبعض يحاول أن يصور أن كأن الشارع النزول للشارع كأنه عمل خطأ. أنا أعتقد أن من أسقط حكومة الفساد ومجلس القبيضة هو الشارع، فيجب أن نشكر الشباب الحراك الشبابي في الفترة الأخيرة. لكن وأنا قلتها في بداية اللقاء أن نحن في وفق المادة السادسة الكويت نظام ديمقراطي السيادة فيه للأمة، فلا يجب أن نختزل الديمقراطية بمفهومها العام بمجلس الأمة. يعني طيب. اليوم عندنا العديد من المواد الدستورية، منها المادة السابعة ومرورا بالمادة 44، مواد عديدة تدعو إلى حرية التعبير عن الرأي. فجميع الشباب أو الحراك الشبابي الأخير كان وفقا للقانون في ساحة الإرادة، وكانت في مظاهرات أو تجمعات سلمية للتعبير عن رأيهم. فأنا أعتقد أن قضية الشارع هي صمام أمان. طيب. صمام أمان متى ما عبثت السلطة التشريعية أو السلطة التنفيذية وسيطرت واحتوت السلطة التشريعية، فعندنا الصمام أمان وهو صمام أمان وهو الشباب. فأنا بالعكس أعتقد أن يعني هذا خيار. هذا التصرف كان نعم سليم؟ نعم، أنا أشوف أن خيار النزول للشارع إذا فقد الشعب الثقة في السلطتين، فأنا أعتقد أن هذا خيار ديمقراطي مكفول للشعب. نعم. شنو الفرق بين الحراك السابق الشبابي والشعبي مع الحراك اللي نشهده حاليا سنة 2011؟ نعم. أول شيء يعني طبعا الفرق بين الحراك الشبابي في الفترة السابقة كان يتبنى قضية واحدة. يعني أنت تفضلت وقلت قضية حقوق المرأة، كانوا يتحركون يبون حقوق المرأة. نعم. موضوع واحد، أو موضوع الدوائر. لكن أنا بس ودي أشير على يعني أعلق على كلمة أبو ناصر، أن لولا حراك 38 لما كان في الكويت ديمقراطية. فإحنا لازم نشير. تختلف معه في هذه الجزئية. نعم، إن إحنا اليوم أول حراك شعبي في الكويت كان 1920. بعد ذلك كان حراك 38 اللي كان يطالب بالديمقراطية، اللي ترجمت في الستينات إلى وجود الديمقراطية والبرلمان. فإحنا يعني لازم نشيد في هذا التحرك، ونشيد برجال 38 اللي كان لهم الفضل بعد الله سبحانه وتعالى في هذه فيما نعيشه اليوم. نعم. احنا اليوم الحراك الشبابي بشكل عام اختلف عن الحراك في الفترة السابقة. ان اليوم نحن نتعامل مع حكومة فاسدة، نحن نتعامل مع شخص أعطي 7 حكومات ولم يستطع أن يصلح من حال البلد. أنا يعني أشبهها أن مثلا بداية استلامه لرئاسة الوزراء الشيخ ناصر محمد في 2006 كان عدد أو نسبة الغير مؤيدين إلى مثلا 10%، وتزايد الرقم إلى أن وصل العدد اللي شفناه في ساحة الإرادة. خرجوا جميعا لرفضهم للفساد، لرفضهم لمجلس القبيضة، لرفضهم احتواء السلطة التنفيذية، لرفضهم لحوادث كثيرة لم تكن في تاريخ الكويت. ما تعرض له محمد غزاي وما تعرض له النواب في ديوان الحربش، ارجع إلى تاريخ الكويت حتى في ظل تغييب البرلمان لم تحدث هذه الإساءات والسلبيات في عهد ناصر محمد. نعم. لذلك كان الحراك الشعبي من جميع أطياف الكويت، من جميع مختلف الأعمار. نعم. كنا نخرج في ساحة الإرادة بالصيف. نعم. ونخرج في البرد، وفي إحدى ندوات ساحة الإرادة كنا تحت المطر. نعم. تجمع الشباب في ساحة العدل في عز البرد، في المظاهر اللي كل الكويت شافوها. يعني أنت هذه ما حركت. يعني
ما كانت عادية. نعم. هذه هزت الناس، وهذه فترة يجب أن تدون في تاريخ الكويت. الحراك الشعبي اللي صار بالفترة الأخيرة هذه مرحلة مهمة من تاريخ الكويت، والجميل فيها أن هذه يعني شبه توجيه لمن يريد أن يعبث بالدستور، أن يعبث في الحكومة، أو أن يعني يعيد في الأرض الفساد. يعني ناصر محمد انتهج نهج اللي هو القضاء على دولة المؤسسات. فأنا أعتقد أن هناك خط الدفاع الأساسي مو النواب، خط الدفاع الأساسي هو الشباب. أنا بس بعد أعلق كلمة على أخوي محمد، أن النواب لما قال النواب هم من اتجهوا للشباب لدعوتهم للنزول للشارع. أنا أعتقد أن الشباب الأحرار، وأنا شفتهم يمكن الجميع شافهم، كانوا يطرحون أن احنا لن نكون تحت عباءة النواب، وهذا اللي شفناه. يعني إذا 70,000 خرج في ساحة الإرادة، وكانوا دائما يقولون لنا مطالب واضحة لا يعنينا فلان أو فلان. فقضية أن الشباب خرجوا بدعوة من أحد النواب أو من مجموعة من النواب، هذا الكلام أعتقد يعني ما هو دقيق جدا. الشباب خرجوا لإسقاط دولة الفساد وناصر محمد وحكومته. يعني أنت تشوف أن المطالب أو توسع المطالب هذه المرة وتوسع الشريحة أن أحملت كل شرائح المجتمع الكويتي، هذا اللي كان الفرق. وهذه نقطة بس بسيطة. يعني في جريدة بريطانية وصفت الحالة الكويتية، واعتقد انها يعني اصدق تعبير لوصف الحالة الكويتية. قالت ان الحيز الضيق من الديمقراطية التي تركتها السلطة للكويتيين لم يعد يسع الكويتيين. وهذه النقطة اللي انا وضحتها في بداية الكلام، ان وين الحيز الضيق لنا؟ وين الحيز الضيق لنا من الديمقراطية؟ اللي هو الدستور. انت الان لما تقيدني الدستور هذا من 50 سنة لم يتم تعديله، لم تعطى صلاحيات واسعة للمشاركة الشعبية. اليوم كل البرلمانات في العالم قاعد تتطور، كل البرلمانات في العالم تعطي دور للمواطن. مو أنا الآن تقول لي أنت روح صوت. وضح لي شلون المشاركة الشعبية تكون من خلال يعني دور انعقاد. أنا أقول لك الآن أول نقطة قاعد يطلبون من المواطن العادي أنك أنت شارك في الحياة السياسية. أنا أعتقد مشاركته في الحياة السياسية يصوت بالانتخابات كل 4 سنوات، وبالتالي لا يستطيع محاسبة النائب إلا كل 4 سنوات. فأنا أعتقد أنه يجب إضافة مواد دستورية تعزز من المشاركة الشعبية. أنا قلت لك في المذكرة الإيضاحية للدستور أن نظام الكويت الديمقراطي مزيج بين النظام الرئاسي والنظام البرلماني. احنا لازم نعزز النظام البرلماني من خلال إضافة بعض المواد. أنا لما تقول لي الشعب مصدر السلطات، وين أراها مثل ما قال أخوي محمد نساع؟ وين مادة دستورية تتيح لي أن أكون مصدر السلطات؟ نعم. أنا أطالب إن يعني لذلك أنا قاعد أقول الحيز هذا. يعني مثال إن قضية رئيس الوزراء مثلا، ليش ما نحدد بالدستور إنه مثلا فصلين تشريعية أو تشكيل 3 حكومات متعاقبة؟ ليش ما نحدد بعض الأمور اللي أنا أعتقد أنها هي سبب الخلل؟ في نقطة قبل أن نتكلم عن خطة التنمية، اليوم المادة 98 من الدستور على كل وزارة تقديم خطة عملها فور تشكيلها. هل هذا قاعد يطبق في الحكومة؟ هل هذا قاعد يطبق في الحكومات السابقة؟ أنا أعتقد أن إذا أردنا أن يعني نخرج من المأزق السياسي اللي احنا فيه، يجب أن نعمل بالدستور بشكل جيد، يجب أن نطور هذا الدستور. طيب دكتور، ما تشوف في جانب كبير من اللي قاعد تقوله ملقاه على عاتق السلطة التشريعية بالمطالبة في هذه الفراغات في العمل الحكومي مثل برنامج الوزير؟ ما تشوف أن المفروض في كل بداية دور انعقاد وفصل تشريعي نعم. يكون في مطالبة الوزراء بتقديم مثل هذه الخطة؟ ما تشوف في يعني تقصير هو التقصير؟ يعني انا لا يعني ما اقول ان كل النواب، هناك نواب قاعد يطالبون الكلام اللي انا قلته، في ناس قاعد يطالبون نواب في المجلس السابق. نعم. لكن بالفترة السابقة ما كان عندهم داعمين. انا اعتقد اليوم الشارع الكويتي كله واعي، واحنا نعرف ان الخلل اللي قاعد والازمة السياسية اللي عشناها ان هناك في التفاف على الدستور. نعم. عدم تفعيل مواد الدستور. إذا أردنا يعني الآن لما يتكلمون عن الربيع العربي، الكويت جميع المسؤولين في جميع دول العالم في أول ما بدأ الربيع العربي قالوا الكويت بمنع عن الربيع العربي بسبب دستور 62، لأن هناك في وثيقة بين الحاكم والمحكوم
اليوم ما حد يختلف على أسرة الصباح، وفي وثيقة بيننا وبينهم الكل يحترمها. لذلك الشيخ عبد الله السالم رحمة الله عليه هو رجل يمكن بعض أبناء الأسرة آنذاك انتقدوه، وأن ليش عطى الشعب صلاحيات وليش عطى الشعب مشاركة شعبية، بينما وين وجدنا يعني فائدة هذا الدستور؟ وجدناها الآن عندما ثارت الشعوب وبما يسمى بالربيع العربي. الكويت ما عندها مشكلة، قاعد تعيش ربيع عربي من 50 سنة. حتى نستمر في ربيع آخر لمدة 50 سنة يجب أن نطور الدستور ونفعل الدستور وتستمر. يعني نتكلم عن المال السياسي بشكل أوسع. نعم. المال السياسي إن كان في الانتخابات أو في مجلس الأمة، شنو دوافعه؟ من وين شنو أسبابه؟ من وين قاعد تضخ هذه الأموال في وجهة نظرك؟ والله أنا أعتقد أن دوافعه أعتقد الصراع على الحكم. يعني نعرف إحنا ما عندنا يعني يقين ولا عندنا شواهد، لكن نرى هذا ما يحدث في الصراع على الحكم من أبناء الأسرة الحاكمة في دعم بعض المرشحين في جميع الدوائر، وضخ المال السياسي لدعم مرشحين معينين. هذا نراه واضحا في بعد الانتخابات، عندما يكون نائب مصنف على الشيخ الفلاني. وأنا أعتقد أن هذه المشكلة اللي قاعد نعانيها هي سبب رئيسي في مشاكلنا أو معظم مشاكلنا السياسية. عندما يتصارع المال السياسي ولا الصراع؟ لا، الصراع والمال السياسي جاء نتيجة للصراع السياسي. نعم. احنا لما نتكلم عن الخلاف أو الحقبة اللي استلمها الشيخ ناصر وشريكه أحمد الفهد، أعتقد هؤلاء الاثنين مسؤولين مسؤولية مباشرة عن اللي قاعد يصير. ذول الاثنين شركاء في الحكومات السابقة، كان لهم دور سلبي في مواجهة ضرب الوحدة الوطنية. الشيخ أحمد الفهد من 2009 إلى 2011 قبل خروجه من الحكومة كان هو مسؤول ملف الوحدة الوطنية. يعني هذه معلومة يمكن مي واصلة عند الجميع. الشيخ أحمد الفهد كلف رئيس مجلس الوزراء أو مجلس الوزراء في إدارة ملف الوحدة الوطنية من 2009 إلى 2011. أخفق في إدارة هذا الملف. بالضبط. فالشيخ ناصر والشيخ أحمد هم شركاء يختلفون فترة ويرجعون فترة، وهم من أوجد قضية يعني محسوبية النواب على الشيخ الفلاني والشيخ الفلاني. لذلك أنا أعتقد أن لمعالجة هذه المشكلة يجب النواب أن الناخبين يجب أن يتعرف الناخبين على مؤشرات المال السياسي ولدعم بعض النواب في الدوائر. موضوع نزاهة الانتخابات، الحكومة وفرت بعض الأمور عشان تدخل الاطمئنان لدى المرشح وأيضا الناخب. تشوف هذه الأمور اللي توفرت كافية؟ أنا أعتقد أن في أمرين يعني مهمين يجب إن كانت الحكومة صادقة وجادة أن تثبت ذلك باتخاذ الأمرين. الأمر الأول هو الإعلان النتائج التفصيلية. يعني إذا يعني أردنا أن يتطمن الناخب، وأنا أعتقد أن في المجلس السابق والمجلس اللي قبله كثير من النواب وجهوا أسئلة لوزير الداخلية عن النتائج التفصيلية. أنا حتى مرات قاعد نقرأ أرقام ما هي منطقية. من أي ناحية؟ يعني في بعض الأرقام في بعض المناطق في بعض الدوائر ما هي منطقية. لذلك شنو يمنع الداخلية أن تزود بعد النتائج، تزود النواب والمرشحين الذين لم يحالفهم الحظ بالنتائج التفصيلية لكل مرشح. نعم. هذا أعتقد أن إذا أرادت الحكومة أن تثبت جديتها ممثلة بوزارة الداخلية يجب أن يتم الإعلان عن جميع النتائج التفصيلية. أنت كمرشح متخوف من نزاهة الانتخابات؟ يعني أنا يحق لي أن أتخوف، لأن في الانتخابات السابقة واللي قبلها لم يتم الإعلان عن النتائج التفصيلية. نعم. يعني وأعتقد كثير من النواب قدموا سؤال لوزير الداخلية، تم المماطلة إلى أن حل مجلس 2008 وكذلك مجلس 2009. فإذا كانت الحكومة جادة في أنها تثبت للشعب الكويتي أن الانتخاباتنا ما فيها شوائب والانتخابات صحيحة، فأنا أتمنى أن
يتم الإعلان عن النتائج التفصيلية في الانتخابات القادمة. ايش رايك باللي طالبوا بمراقبه المنظمات الدوليه؟ يعني ما يمنع، احنا شنو المشكلة عندنا؟ نرى في الانتخابات في جميع دول العالم أن يكون هناك بعض المنظمات الدولية اللي قاعدة تزور تشرف، وهذا الشيء زين لنا، يعني يعزز ديمقراطيتنا عند دول العالم الخارجي. ان احنا ما عندنا اي مشكلة ان اي جمعية خارجية تبي يعني تشرف على انتخابات او تكون يعني كمراقبة على انتخابات الكويت. هذا يعزز ديمقراطيتنا ان احنا عندنا انتخابات نزيهة وانتخابات حرة، ولا عندنا مشكلة في مجيء بعض الجمعيات للاطلاع. المطيري مؤيد لدخول او اقتحام مجلس الامه، والاسباب في وجهه نظرك؟ لا، هو مو قضية مؤيد او معارض، يعني الاعلام فيما يخص الشق القانوني اعتقد انه تم تحويله من النيابه والقضيه يعني قاعد تاخذ اجراءاتها القانونيه، لكن في الشق السياسي انا اعتقد ان يعني اختلف مع اخوي محمد ان الشعب وانا كنت موجود يعني في ساحه الاراده وسمعت التفاصيل الحادثه، ان هناك من جاء ان قال ان القوات الخاصه راح يجون يطقونكم وراح يصير في مشادات وكذا والتحام بين القوات الخاصه نعم. والشباب، فراحوا الشباب مع اعضاء مجلس الامه. نعم. يعني وطلع مسلم البراك وصرح قال انا من فتح البوابه وانا من ادخل الشباب ومعاه النواب ودخلوا المجلس الامه. فانا اعتقد فيما يخص الشق القانوني الان موجود ويعني وقاعد الاجراءات مستمره، اما فيما يخص الشق السياسي انا اعتقد ان رسالتهم وصلت. شو؟ اعتقد ان رسالتهم وصلت. رسالتهم وصلت. نعم، يعني كانت ابلغ رساله هي دخول كلمة أخيرة في هذا اللقاء، ملف معين أو أمنية معينة ما ذكرتها من خلال اللقاء. اول شيء انا اتمنى ان من الناخبين ان يحسنوا الاختيار، لان المرحله القادمه مرحله صعبه. انا اعتقد يتطلب ان كل مواطن مواطنه عندما يذهب الى صناديق الاقتراع ان يرى الكويت نصب عيني. نعم. النقطه كذلك ثانيه ان هناك رادع ذاتي، انا اتمنى ويعني وكل امل ان الكويتيين فيما يخص الوحده الوطنيه ان دافعهم ذاتي. ان اليوم احنا عندنا اهم شيء في الكويت الوحده الوطنيه، اذا انتهت الوحده الوطنيه فعلى الكويت السلام.